النهارده هنعبي ونغلف عليها منتج النشا. طبعا المكنه بتقوم بتعبئه جميع انواع البودر زي الدقيق، النشا، البن ومنتجات تانية كتير. المكنه بتدي من 10 جرام لحد 250 جرام لحام رباعي. ده الاوجر اللي بيعبي البودر، مزود بموتورين، موتور تقليب وموتور الكميه. بظبطها من الشاشه البرنامج التاني. دي الكميه بزودها او اقللها. ده تشغيل الاوجر او ايقافه. ابتدي اشغل المنتج. من زرار تشغيل. ادي شكل الكيس بعد ما اتعبى. كيس لحام رباعي. اقدر اخليه ثلاثي او رباعي حسب ما انا عايز، ازود الكميه حسب ما انا عايز لحد 250 جرام. المكنه بسيطه، مكنه تعبئه النشا. في اكياس لحام